Zola Zul Flawan, Sophie Kitchen is back. Donc, c'est pour d'un très très bon gâteau aux pommes. يخولف قاعد مشيت نخدم من الغاشي لي gâteau aux pommes. يخولف الشطوح يقرز. دونك فوالا بسم الله. دونك 3 ثعقين تفاح أفتنقيغ وتيزماغ en petits morceaux, en petits dés. Voilà, en petit dé. دونك gâteau ياكي كي ونسول فاغ toujours تساوي راوند جيسبر ان شاء الله لي غوسيت. دونك يخولف نشيطوح فاين اذا نخدم دابيتود. فوالا دونك تسرسع ثم قليت شعل غير الغاز افون دار ابوبري سناف تغنجاوين ثم قرانين لو بور ou bien la margarine ou bien même الزيت معليش. donc 40 grammes du beurre, سناف تغنجاوين ثيم قرانين السكر. voilà 2 cuillères à soupe de sucre, ميفسي البور هاكيا. دونك الدراغ تفاحني افني كراميليزي داخلاكيا. فوالا دونك اف الدوار غاكاكيا pour 10 minutes. الغاز اللي قفي ليش على افون مي الا قف الدواره غف سبوجيغ باسكو كنا تجر كان فيه نيفيس يزما الحال اذيارغ. فوالا دونك ميتوالا يوغال دوغي احسو بلي كي كراميليزيا خصياسي الغاز وثنج دو كوتي. فوالا هاثن ماشي حما يفسي مليح مي يوغال كان دوغي سي بون. دونك كيني مستخسي غير الغاز اشعل الفور 180 دوغري سلسيوس اثجا غادي يحمو. دونك 180 درجه مئويه وثنج غادي يحمو. دون ان ريسيبيون دار سنفت ملالين افتي دار ويغسو باتورا يا خير مي لا فيتاس ثمشطوح فيتاس 1. فوالا تسخلضاغ. فوالا دونك لي في مايلا ساعه مثل الميزان اديني غير الميزان او ميم طون اكوتي دفكي غابي باغي مايلا تخدم مثل الكاس اكوتي ديني ابي بخي امشي على تخدم مثل الكاساكيا باسكو ماشي كل غاشي ساعه الميزان. دونك اريغ 100 غرام دو سكر. دونك مايلا الكاسه تخدم بلا غوساتاكيا. دونك يتصوضر النص الكاساكينين سكر هكا ويتا هذه خاص شي طوحي النص هكا. الزيت داغن كيف 60 مليلتر الزيت. دونك يتصوضر النص هذه خاص شي طوحي النص. داكوغ لي في. فوالا ماشي بالحاجه يوعرن الكاس سيوفن الكيله ا peu près tu vas réussir. c'est pas غاطو ياكي ماشي زعما اكزاكت سينو ديت صغيره نو فاني راه خديت هذه خاص شي طوحي النص الزيت وكل السكر كيف. دونك نسخلطها مليح هكا واحد 3 مينوت. فوالا ما الناس الكاس لا تخدم الكاس ني تشرب الفارينه الكاس كومبلين الفارينه او بيان 200 غرام دو فارين. دونك ثانجوف القهوه
لا لوفور شيميك نص تغنجاو في القهوة من الملح. لوك فانيكيد نص من الكاس النيا يستخدموا ويفكيا او بيان 100 مليلتر دو لي هاثان فوالا. دونك سلكاس زمرض اتخدمض ني راك تدام فيها تبعمث. دونك الكاس يتشورن نغ الكيله يتشورن ذ الفارينه هاثان اش تيدي تفعن نفس الكاس نفس الكاس نيو يفكيا داني كي تزيتو كالسكر اذ خاصه نشطو حين كنا ضو النص تا غنجاو في القهوه لا لوفور شيميك النص تغنجاو في القهوه من الملح. داكوغ لي في فوالا. واثنا رويا نسخلط مليح صوباتور نسخلط مليح واحد 4 مينوت نسخلط صوباتور. دونك كدمغ المول مشطوح شي طوح الماس هكا. دونك كدرغ تفاحني غافاني يدد لو بور يدد ليذام. سي بور سا سقلينا نرا كان 60 مليلتر داخل لاباط باسكو 40 غرام دو بور ني ا بو بري 600 مليلتر ان تو فوالا مثامي. دونك فوالا. دونك كد تخدم غير يوفاناقص نخمع شطوح الليذام هو كنيو تنتظرو غاطونيا باسكو غاطونيا هذه حوجه تدورغ في تقلبها فوالا. ادرغ لاباط نينو. دونك ولا في القوامين سامحيه دي فار زور شي طوح هذا اكني نخدم الكيك فوالا. دونك السلحو هكاكيا وكانت خمر اون كوش كومبليت غمرت تفاحه. دونك لي في ماشي حاله السفاح كاني زمره فيد نخدم زمره مثل السفيروس زمره مثل لا بانان دونك نزمره في الاناناس. دونك سلي فروي كي سون با جوتو وذاك يسعني راه طاسمان يزمروا تكراماليزي فك شطوح السكر وكذا شطوح لو بور فوالا. زعما في نخدم يس نسقع مليح. Voilà donc les filles اثناء الفور pour 35 minutes ذوق الماس ذوق الماس نسرس ذوق الماس 180 degrés Celsius 35 minutes هذا نكسر ثيد ساعد دغس المسافر يوفان باش هذه اللي كان السوره ديكس قلبا ثيد ارث الوح ثاقيه وريخ ثار المول سيزو ثيد شعل غاسي سوفلا يزوي غد pour 2 minutes دونك يرنا يكراماليزيا فوالا ثم عادي يسفغد لاكوشاكي يساون كروستيونت يقرز امن فيا يخولف اطاس في لي غاطو او بوم اذا نخدم دابيتود تاقي في الحاجه فاجضيط مليح. دونك لاكوشاكي نتفاح سزوار تيد سوفلا دونك شعل غاسي سوفلا الفور pour 2 minutes يغال دفا زكوار